السلام عليكم عملائنا ومتابعينا، يا رب تكونوا بخير وفي أفضل حال. معكم مهندسة سارة من فريق الدعم الفني والإرشاد الحقلي لشركة المتحدون الدوليون للأدوية البيطرية. هنبدأ مع بعض في سلسلة جديدة، المربي يشوف إيه وإحنا نفهم منه إيه. كل يوم في العنبر في علامات المربي بيشوفها بعينيه، لكن المهم مش إنك تشوف العلامة، المهم تعرف تقرأها قبل ما تتحول لخسارة. عشان كده بدأنا السلسلة دي، في كل حلقة هناخد مشكلة حقيقية من العنبر ونربطها بالأرقام اللي لازم تقيسها وإيه القرار اللي تاخده في لحظتها. أولا هنتكلم عن الفراخ اللي فاتحة بقها وما تقوليش حر. لو دخلت العنبر ولقيت نسبة كبيرة من الطيور فاتحة بقها، أول سؤال لازم تسأله الحرارة كام، الرطوبة كام، الهواء بيتحرك ازاي عند الطيور. لأن كلمة الجو حر لوحدها مش تشخيص، يعني درجة الحرارة 30 أو 32 مش دايما معناها نفس المشكلة. مثلا الحرارة 30 والرطوبة 40% مختلفة تماما عن الحرارة 30 والرطوبة 75%، لأن كل ما الرطوبة تعلى قدرة الطائر على التخلص من الحرارة بالتبخير بتقل، وبالتالي الإجهاد الحراري بيزيد. عشان كده يعني ما تسجلش درجة الحرارة لوحدها، سجل الحرارة والرطوبة. طب لو الشفاطات شغالة، احنا لازم نفهم النظام صح، ان الشفاطات بتسحب الهواء الساخن والرطوبة والغازات للخارج، لكن الخلايا بتبرد الهواء الداخل بالتبخير. طيب فتحات التهوية ومداخل الهواء بتتحكم في دخول الهواء واتجاهه وسرعته. يعني لو عندك عنبر مغلق بخلايا، الهواء بيدخل يتبرد يتحرك على الطيور، الشفاطات تسحبه للخارج. وتشغيل الشفاطات لوحده مش معناه ان التهوية مظبوطة، ممكن يكون عندك شفاطات شغالة 100% والطيور لسه بتلهث لأن الهواء مش واصل لمستوى الطيور بالشكل المطلوب. وهنا المربي بيبدأ يقرأ القطيع. لو شفت الطيور متوزعة بشكل متجانس، فاتحة بقها، الأجنحة مفرودة، استهلاك العلف بدأ يقل، استهلاك المية بدأ يزيد، كده الإجهاد الحراري احتمال قوي جدا. لكن لو شفت الطيور متجمعة ناحية مناطق معينة، جزء من العنبر مزدحم وجزء فاضي، في ريحة أمونيا، الطيور بتحاول تقرب من مناطق دخول الهواء، هنا لازم تراجع توزيع الهواء والتهوية قبل ما تقول دي مشكلة حرارة. والمية هتقولك برضو جزء كبير من الحقيقة. في الحر المية بتزيد بشكل واضح كمؤشر عملي، لكن الأهم التغيير. لو القطيع كان بيستهلك 1000 لتر مية في اليوم وفجأة بقى 1400 1500 لتر، وفي نفس الوقت العلف بدأ يقل، هنا لازم تقف وتراجع الحرارة والرطوبة والتهوية وضغط المية والنبل والتسريب وكمان الفرشة، لأن الزيادة المفاجئة أهم من إنك تبص على رقم منفرد. والأخطر إن الحرارة ممكن تخسرك من غير نفوق. المربي أحيانا بيقول الدورة عدت والنفوق قليل، لكن لما يحسب وزن، استهلاك علف، معامل تحويل، معدل النمو، يكتشف إن القطيع دفع تمن الإجهاد الحراري في الأداء قبل ما يدفعه في النفوق. اعمل الاختبار النهاردة في عنبرك وخد ورقة وسجل في نفس الوقت الحرارة، الرطوبة، استهلاك المياه خلال 24 ساعة، استهلاك العلف خلال 24 ساعة، توزيع الطيور، حركة الهواء عند مستوى الطيور، وبعدين قارن الأرقام بامبارح وبكرة إن شاء الله. المربي المحترف مش بيستنى النفوق عشان يعرف إن عنده مشكلة، بيقرأ المؤشرات قبلها. وهي دي فكرة السلسلة كلها، انك تشوف العلامة، تقيس الرقم، تفهم السبب وتاخد القرار. نتقابل في فيديو جديد على خير ان شاء الله.